السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ عساكم طيبين. طبعا يا جماعة، انا انزل لكم مقاطع وما اقصر، وانتم ما قاعد تعطوني like ولا قاعد تشتركون بالقناة. ابي منكم طلب، ال like والاشتراك، هذا اول شيء. ثاني شيء، رابط التليجرام موجود بالوصف، 24 ساعة موجودين الشباب وانا موجود اسولف معاكم كلكم. اشتركوا بال group التليجرام هذا، وفي اول ما تدخلون الوصف في رابط الانتساب، كلكم اشتركوا فيه، انصحكم فيه مرة 100%. ليش عبد العزيز؟ يا جماعة، في مميزات، كل شيء عن القناة اذا تهمكم، يعني كلكم طقوا على رابط الانتساب، ارخص سعر حطيت لكم، تستاهلون. طيب، البصل هل راح يفيد انه يطلع اللحية؟ نعم يفيد، اي والله يفيد يا جماعة، بس لازم تستمر عليه، والنتائج تبين خلال شهر باذن الله. استمر على البصل، باذن الله تشوف نتائج، واكتبوا لي بالوصف شنو تبغون انزل لكم مقطع. مع السلامة.